كويس. محسن؟ نعم. مع السلامة. الله يسلمك. محسن تعال على الغدا، رح استناك. ما بعرف، ممكن ما اجي للمغرب. الله يخليك تعال على الغدا. يا زكية، تجار المدينة ما بيروحوا على الغدا. طيب بس انت هذا اول يوم تنزل فيه بعد ما طبت، ابوي ما بيمانع. لا اشوف. دير بالك على حالك. خلص حاج لهون، ارجعي على اوضتك. لا معلش بوصلك. معلش محسن، مع السلامة، سلم على أبوك. إلا كان يا عمي، إلا صحت لجدي ما مات. لولا العيب رحت معه. يا ستي الله يوفقهم وما يختلفوا. أبوي بحبه لمحسن، ومن يوم ما تجوزنا وبيتمناه ينزل لعنده، بس بتعرفي صار اللي صار. ستي خلص، الله ينعل الشيطان.